وخطت احتياجاتها الخاصة وترشحت للانتخابات، هن كيف بينتخبوها؟ توثيق صادم لعملية غش فاضحة بانتخابات البقاع. الديمقراطية. بين فرحة الفوز، الدماء وثياب الحداد، رصاصة. هل رفع الغطاء عن عبد المنعم يوسف والجلسة بال23 وملف بكهرب؟ بعلم وخبر مع غادة عيد، هالسبت 6:30 مباشرة على ال MTV.